أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصحابي البدري الذي أتناول ذكره اليوم هو معوذ بن الحارث. كان معوذ من أنصار الخزرج، والده حارث بن رفاعة ووالدته عفراء بنت عبيد. كان له أخوان معاذ وعوف، وكان هؤلاء الإخوة الثلاثة يعرفون باسم أمهم إضافة إلى أبيهم، فكانوا يعرفون ببني عفراء. لقد ذكر ابن إسحاق أن معوذا شهد العقبة الثانية مع 70 من الأنصار. تزوج معوذ من أم يزيد بنت قيس، فولد له منها بنتان، وهما الربيع بنت معوذ وعميرة بنت معوذ. شهد معوذ بدرا مع أخويه معاذ وعوف، وفي بدر كان لمعاذ وعوف ومعوذ الذين سموا ببني عفراء، ولمولى لهم أبي الحمراء جمل واحد فحسب، وكانوا يتناوبون الركوب عليه. ولقد ذكرت رواية سردتها عند ذكر معاذ سابقا، ولا بد أن تذكر هنا في ذكر معوذ أيضا. عن أنس رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ينظر ما صنع أبو جهل. فانطلق ابن مسعود فوجده قد ضربه ابن عفراء حتى برد. قال: أنت أبو جهل؟ قال: فأخذ بلحيته قال: وهل فوق رجل قتلتموه؟ أو رجل قتله قومه؟ وقال سيد زين العابدين ولي الله شاه في شرح هذه الرواية للبخاري: ورد في بعض الروايات أن معوذا ومعاذا ابني عفراء قد ضربا أبا جهل حتى أوشك على الموت. ثم قام عبد الله بن مسعود بقطع رأسه عن جسده. وقال العلامة ابن حجر العسقلاني: من المحتمل أن يكون معوذ بن عفراء أيضا قد ضرب أبا جهل بسيفه،
بعد أن ضربه معاذ بن عمرو ومعاذ بن عفراء. قال الخليفة الثاني رضي الله عنه وهو يذكر واقعة قتل أبي جهل: يفرح الإنسان كثيرا في بعض الأحيان ويعتبر شيئا ما مفيدا له، غير أن شيء نفسه يسبب له الدمار ويقضي عليه في نهاية المطاف. فلما جاء كفار مكة بمناسبة وقعة بدر ظنوا أنهم قد قضوا على المسلمين، وقال أبو جهل: سنحتفل بفشل المسلمين ونشرب الخمور، وظنوا أنهم لن يرجعوا اليوم إلا بعد القضاء على المسلمين. ولكن قتله طفلان صغيران من المدينة. كان كفار مكة يحتقرون أهل المدينة، غير أنه أي أبو جهل قتل بيدهم واضطر للتحسر بحيث لم تتحقق أمنيته الأخيرة أيضا. كان معروفا عند العرب أنه لو قتل في الحرب أحد الأسياد قطعوا رأسه مع طول رقبته ليعرف أنه كان رئيسا أو سيدا فيهم. لقد رآه عبد الله بن مسعود وهو جريح وليس به حراك، فسأله: كيف تجدك الآن؟ قال: إني لا أحزن على شيء غير أنه قتلني ولدان من الأكارين اللذين هم أولاد زارعي الخضار والفلاحين، وكان أهل مكة يزدرون أهل المدينة ومهنتهم، وكانوا يقولون: ما لهؤلاء الأكارين وللحرب. ولكن انظروا إلى آيات الله، فقد قتل أبو جهل وقضي على غطرسته بيد هؤلاء، بل بيد أولاد هؤلاء الذين لم تكن لديهم خبرة في فن الحرب. سأله عبد الله بن مسعود: ماذا تريد؟ فقال: أمنيتي أن تقطع رقبتي طويلا. فقال له: لن أحقق لك أمنيتك هذه أيضا، وقطع رقبته قريبا من الذقن. وهكذا فقد تحولت الفرحة التي كان ينوي أبو جهل الاحتفال بها إلى مأتم له، وما قدر له أن يهضم الخمور التي شربها بهذه المناسبة. استشهد معوذ في غزوة بدر وهو يقاتل، وقتله أبو مسافع. الصحابي الآخر الذي أتناول ذكره هو أبي بن كعب رضي الله عنه. كان من الأنصار من بني معاوية، أحد بطون الخزرج، والده كعب بن قيس، وأمه صهيلة بنت الأسود. له كنيتان، أحدهما أبو المنذر وسماه بها النبي صلى الله عليه وسلم، والثانية أبو الطفيل وسماه بها عمر بن الخطاب رضي الله عنه بسبب ابنه الطفيل. كان أبي رجلا دحداحا، أي متوسط القامة، وكان أبيض الرأس واللحية، ولم يكن يغير شيبه بالتخضيب، فلم يكن يخضب رأسه ولا لحيته. وقد شهد أبي بن كعب العقبة الثانية مع 70 شخصا. كان أبي يعرف القراءة والكتابة قبل الإسلام، وبعد إسلامه تشرف بكتابة الوحي النازل على النبي صلى الله عليه وسلم. آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين أبي وطلحة بن عبيد الله، وفي رواية أنه صلى الله عليه وسلم آخى بينه وبين سعيد بن زيد. لقد ورد عنه أن الله تعالى أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم
أن يسمع أبيا القرآن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرأ أمتي أبي. ولهذا السبب ورد عنه أنه كان عالما بالقرآن الكريم، وستأتي روايات أخرى حول هذا الموضوع. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: كان أبي بن كعب رضي الله عنه أحد الأربعة الذين قال النبي صلى الله عليه وسلم عنهم أنهم قراء الأمة، أي من أراد أن يتعلم القرآن فليتعلم من هؤلاء. ثم يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: إن كتبة الوحي الذين كان الرسول صلى الله عليه وسلم يستخدمهم في كتابة القرآن الكريم قد ثبت من التاريخ 15 اسما لهؤلاء، وهم زيد بن ثابت، وأبي بن كعب، وعبد الله بن سعد بن أبي السرح، والزبير بن العوام، وخالد بن سعيد بن العاص، وأبان بن سعيد بن العاص، وحنظلة بن الربيع الأسدي، ومعيقب بن أبي فاطمة، وعبد الله بن الأرقم الزهري، وشرحبيل بن حسنة، وعبد الله بن رواحة، وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم أجمعين. وكلما تلقى الرسول صلى الله عليه وسلم آيات من الوحي القرآني كان يستدعي أحد هؤلاء ويملي بنفسه نص الوحي الذي تلقاه. قال المصلح الموعود رضي الله عنه: كان النبي صلى الله عليه وسلم قد اختار جماعة من المعلمين، فكانوا يقومون بحفظ القرآن المجيد تحت إشرافه صلى الله عليه وسلم شخصيا، ثم بعد ذلك كانوا يقومون بتعليم الناس الآخرين. وقد درب الأربعة الذين كان عملهم أن يتعلموا القرآن على يد النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يعلموه الآخرين بدورهم. ثم كانت هناك جماعة من الصحابة تحت إشرافهم تعلم الناس القرآن الكريم. وأسماء هؤلاء الأساتذة الأربعة الكبار كالتالي: عبد الله بن مسعود، سالم مولى أبي حذيفة، معاذ بن جبل، وأبي بن كعب. كان الأول والثاني من هؤلاء من المهاجرين، وكان الثالث والرابع من الأنصار. وكان عبد الله بن مسعود عاملا يشتغل، وكان سالم عبدا محررا. أما معاذ بن جبل وأبي بن كعب فكانا من زعماء أهل المدينة. وهذا يدل على أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد عين معلمي القرآن من مختلف القطاعات. وقد ورد في الحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول: خذوا القرآن من 4، من عبد الله بن مسعود، وسالم مولى أبي حذيفة، وأبي بن كعب، ومعاذ بن جبل. لقد تعلم هؤلاء الأربعة القرآن المجيد من الرسول صلى الله عليه وسلم مباشرة، أو صححوا قراءتهم تحت إشرافه. ولكن كان هناك عدد من الصحابة غيرهم أيضا الذين كانوا يتعلمون من النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة أجزاء كثيرة من القرآن الكريم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي: إن الله أمرني أن أقرأ عليك. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. قال: وسماني؟ قال صلى الله عليه وسلم: نعم. فبكى أبي. هذه رواية البخاري، وهناك رواية أخرى ورد فيها عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بن كعب: إن الله أمرني أن أقرئك القرآن. قال: أالله سماني لك؟
قال: نعم. قال: وقد ذكرت عند رب العالمين؟ قال: نعم. فذرفت عيناه. لقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه تفصيل هذه الواقعة بكلماته فقال: وعن أبي حبة البدري قال: لما نزلت لم يكن الذين كفروا إلى آخرها، قال جبريل: أي أنه أوصلني أمر الله تعالى إن ربك يأمرك أن تقرئها أبيا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي: إن جبريل أمرني، أي أبلغني أمر الله تعالى أن أقرئك هذه السورة. قال أبي: وقد ذكرت عنده يا رسول الله؟ قال: نعم. قال: فبكى أبي فرحا. لقد أحيا عمر الفاروق بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر هذه الجملة مرات عديدة، ففي إحدى المرات قال على منبر المسجد النبوي: أقرأ القراء أبي بن كعب. ثم أثناء سفره الشهير إلى الشام خطب عمر بن الخطاب رضي الله عنه بالجابية، وهي قرية في منطقة دمشق، فقال: من أراد القرآن فليأتي أبيا، أي من يريد أن يتعلم القرآن فليأتي أبيا. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جمع القرآن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم 4 كلهم من الأنصار: أبي بن كعب، ومعاذ بن جبل، وزيد بن ثابت، وأبو زيد. رواه البخاري. قال المصلح الموعود رضي الله عنه: ومن بين الأنصار كان أيضا أولئك الذين عرفوا بأنهم من حفاظ القرآن المجيد، وهم عبادة بن الصامت، معاذ بن جبل، مجمع بن حارثة، فضالة بن عبيد، مسلمة بن مخلد، أبو الدرداء، أبو زيد، زيد بن ثابت، أبي بن كعب، سعد بن عبادة، أم ورقة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في دين الله عمر، أي هو متمسك بالمبادئ بشدة، وأصدقهم حياء عثمان، وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، وأفرضهم زيد بن ثابت، وأقرأهم أبي بن كعب. ولكل أمة أمين، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح. وقد تناولت ذكر أبي عبيدة من قبل. أول من كتب الوحي لرسول الله صلى الله عليه وسلم بعد قدومه إلى المدينة أبي بن كعب. ما كان يكتب في آخر الكتاب أو القرآن اسم الكاتب في ذلك الزمن، وأول من كتب في آخر الكتاب وكتب فلان هو أبي بن كعب، وبعده بدأ الآخرون أيضا يقلدونه. لم يكن هذا الطريق في البداية، ولكن حين بدأ أبي بن كعب كتابة اسمه في آخر الوحي ليدل على الكاتب راج هذا الطريق. حفظ أبي كل حرف للقرآن الكريم من فم الرسول صلى الله عليه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يهتم بتعليمه بوجه خاص نظرا إلى شوقه. كان رعب النبوة يمنع كبار الصحابة من السؤال،
ولكن أبي رضي الله عنه كان يسأله ما يشاء بلا خجل، وذلك رغبة في العلم، ولم يكن يسأل عبثا، بل كان يسأل كما ينبغي السؤال في دائرة الأدب مراعيا مقام النبوة، إلا أنه لم يكن يخجل من السؤال. ونظرا إلى شوقه كان النبي صلى الله عليه وسلم في بعض الأحيان يشرح له من عند نفسه أيضا بغير سؤاله. ذات مرة صلى النبي صلى الله عليه وسلم الفجر فترك آية، لم يحضر أبي بن كعب في بداية الصلاة بل في وسطها، فلما أنهى النبي صلى الله عليه وسلم صلاته سأل الناس: أيكم أخذ علي شيئا من قراءتي؟ ثم قال: أفي القوم أبي بن كعب؟ لعل أبي حضر الصلاة في الركعة الثانية التي نسي فيها النبي صلى الله عليه وسلم قراءة آية، وكان أبي رضي الله عنه قد سمعها، وحين أنهى أبي صلاته قال: يا رسول الله، إنك لم تقرأ آية كذا، فهل نسخت أو نسيتها؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نسيتها. ثم قال: قد علمت إن كان أحد أخذها علي فإنك أنت هو. عن أبي بن كعب قال: كنت في المسجد فدخل رجل يصلي فقرأ قراءة أنكرتها عليه، ثم دخل آخر فقرأ قراءة سوى قراءة صاحبه، فلما قضينا الصلاة دخلنا جميعا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: إن هذا قرأ قراءة أنكرتها عليه، ودخل آخر فقرأ سوى قراءة صاحبه، فأمرهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأا، فحسن النبي صلى الله عليه وسلم شأنهما، فسقط في نفسي من التكذيب ولا إذ كنت في الجاهلية. كان أبي خطأهما، وحين أقر النبي صلى الله عليه وسلم بصحة قراءتهما شعر أبي بخجل لدرجة لم يشعر بها في حياته. فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قد غشيني، أي ظهر الخجل في وجهي، ضرب في صدري ففضت عرقا وكأنما أنظر إلى الله عز وجل فرقا. فقال لي: يا أبي، أرسل إلي أن أقرأ القرآن على حرف، فرددت إليه أن هون على أمتي، فرد إلي الثانية: اقرأه على حرفين، فرددت إليه أن هون على أمتي، فرد إلي الثالثة: اقرأه على 7 أحرف، فلك بكل ردة رددتكها مسألة تسألنيها. أي قال جبريل للنبي صلى الله عليه وسلم: يمكنك أن تسأل وتطلب شيئا مقابل كل مرة رددت إلي. فقلت: اللهم اغفر لأمتي، اللهم اغفر لأمتي. وأخرت الثالثة ليوم يرغب إلي الخلق كلهم حتى إبراهيم عليه السلام.
يتبين كمال أبي بن كعب في قراءة القرآن الكريم من هذا الأمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نفسه كان يقرأ القرآن على أبي. ففي العام الذي توفي فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ القرآن على أبي وقال: أمرني جبريل أن أقرأ عليك القرآن. فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم القرآن على أبي رضي الله عنه. كان أبي بن كعب في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يقرئ رجلا فارسيا، فكان إذا قرأ عليه: إن شجرة الزقوم طعام الأثيم، قال: طعام اليتيم، لأنه كان لا يستطيع لفظ الأثيم بشكل صحيح، فكان يقول اليتيم بدل الأثيم، مما كان يقلق أبي كيف يعلمه. فمر به النبي صلى الله عليه وسلم، وحين رآه قلقا وقف عنده وقال: قل له طعام الظالم. فقالها ففصحت بها لسانه، فقال: يا أبي، قوم لسانه وعلمه فإنك مأجور. مرة قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة سورة براءة. كان أبو الدرداء أو أبو ذر لا يعلم بهذه السورة، ففي أثناء الخطبة غمز أبي بن كعب فقال: متى أنزلت هذه السورة؟ إني لم أسمعها إلى الآن. فأشار إليه أبي أن اسكت، فلما انصرفوا قال: سألتك متى أنزلت هذه السورة فلم تخبرني. فقال أبي: ليس لك من صلاتك اليوم إلا ما لغوت. فذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له وأخبره بالذي قال أبي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدق أبي، أي كان ينبغي ألا تتكلم في الخطبة. عن أبي بن كعب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا المنذر، أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ قال أبي: قلت الله ورسوله أعلم. قال مرة أخرى: يا أبا المنذر، أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ قال: قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم. قال: فضرب في صدري وقال: والله لا يهنأك العلم أبا المنذر، أي أقر بجوابه وأحبه. في العهد النبوي المبارك علم أبي بن كعب طفيل بن عمرو الدوسي القرآن، فأهداه قوسا، فغدا إلى النبي صلى الله عليه وسلم متقلدها، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: من سلحك هذه القوس يا أبي؟ قال: أهداني تلميذ لي أقرأته القرآن. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرجعه ولا تأخذ مثل هذه الهدايا في المستقبل. فقال: يا رسول الله، إنا نأكل من طعامهم. فقال: أما طعام صنع لغيرك فحضرته فلا بأس أن تأكله، وأما ما صنع لك فإنك إن أكلته فإنما تأكل بخلاقك. وكذلك أهداه تلميذ آخر ثوبا وحدث نفس الشيء، فاجتنب أبي من هذه الأمور كلية، أي ينبغي عدم أخذ أي هدية مقابل تعليم القرآن الكريم.
عندما كان أهل الشام يتعلمون منه القرآن الكريم كانوا يستكتبون من كتاب المدينة ويدفعون لهم الأجر بإشراكهم في طعامهم، أي كانت أجرة ما يكتبون لهم ما يأكلون معهم. ولكن أبي رضي الله عنه ما كان يقبل دعوة أهل الشام للطعام، وذات مرة سأله سيدنا عمر رضي الله عنهما: كيف وجدت طعام أهل الشام؟ فقال: إني لا آكل عندهم بل آكل في بيتي. شهد أبي بن كعب رضي الله عنه بدرا وأحدا والخندق وسائر الغزوات مع النبي صلى الله عليه وسلم. رمي أبي بن كعب يوم أحد بسهم فأصاب أكحله، والأكحل عرق في البدن يوصل الدم إلى الرأس وما وراء الصدر واليدين والرجلين وغيرها، فأرسل إليه النبي صلى الله عليه وسلم طبيبا فقطع أكحله وكوى عليه. وهناك واقعة من غزوة أحد وقد ذكرتها من قبل وأذكرها هنا أيضا باختصار. بعد القتال يوم أحد قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بن كعب رضي الله عنه: اذهب وابحث عن الجرحى. فخرج يبحث حتى وصل إلى سعد بن الربيع رضي الله عنه، وكان به جراح شديدة ويلتقط أنفاسه الأخيرة. فقال له أبي: إن شئت بعثت معي برسالة إلى أقاربك. فتبسم سعد رضي الله عنه وقال: كنت أنتظر أن يمر بي مسلم فأبعث معه برسالتي. ثم قال: ضع يدك في يدي تعدني أنك ستبلغ رسالتي حتما. وما هي الرسالة التي بعث بها؟ هي: بلغ إخوتي المسلمين سلامي، وقل لعشيرتي وأقاربي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل أمانة ربانية عندنا، وقد دافعنا عنها بأرواحنا، وها إنا نسلم هذه الأمانة لكم الآن ونرحل، فحذاري أن تقصروا في الذود عن هذه الأمانة. عندما فرضت الزكاة في السنة 9 الهجرية، أرسل النبي صلى الله عليه وسلم عماله إلى مختلف أنحاء الجزيرة لجلب الصدقات، وجعل أبي بن كعب عاملا على صداقات بني بلي وبني سعد. وذات مرة ذهب أبي رضي الله عنه إلى قرية، وجاء أحد من أهلها بكل مواشيه ليختار منها أبي ما يشاء زكاة منه، فاختار أبي رضي الله عنه حقا، أي ما عمره 2 من أولاد الإبل. فقال له المتصدق: ما الفائدة من أخذ هذا؟ إنها لا يحلب ولا يركب، فخذ هذه الناقة القوية الشابة إن شئت. فقال أبي رضي الله عنه: لن أفعل ذلك، لأن هذا يتنافى مع أوامر الرسول صلى الله عليه وسلم، فالأفضل أن تأتي معي إلى المدينة التي ليست ببعيدة من هنا لنسأل النبي صلى الله عليه وسلم ونعمل بأمره. فرضي الرجل وجاء بناقته إلى المدينة مع أبي بن كعب رضي الله عنه، وقص قصته على النبي صلى الله عليه وسلم. فقال صلى الله عليه وسلم: إن كنت تريد أن تعطي هذه الناقة الكبيرة عن رضا فنقبلها، وسوف يجزيك الله عليها. فقدم الرجل ناقته للنبي صلى الله عليه وسلم ورجع. في عهد سيدنا أبي بكر رضي الله عنه بدأ العمل على تدوين القرآن الكريم وترتيبه، وعهدت هذه الخدمة إلى جماعة من الصحابة تحت رياسة أبي بن كعب رضي الله عنهم، فكان يقرأ عليهم كلمات القرآن الكريم فيكتبونها. كانت هذه الجماعة أهل علم ورأي، فكان النقاش يدور حول بعض الآيات. فلما كتبوا قول الله تعالى: ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون، قالوا إن هذه الآية آخر ما نزل. فقال أبي رضي الله عنه: كلا، بل قد نزلت بعدها آيتان قد علمنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهما آخر ما نزل، أما هذه فكانت قبلهما. سن سيدنا عمر رضي الله عنه في خلافته مئات الأمور المفيدة، ومنها إقامة مجلس الشورى،
فنظام الشورى أقيم في عهد عمر رضي الله عنه، وكان هذا المجلس يضم كبار الأنصار والمهاجرين، وكان كعب بن الأشرف يمثل فيه الخزرج. قال رجل يقال له جابر بن الزبير: طلبت حاجة إلى عمر وإلى جنبه رجل أبيض الثياب والشعر، فقال الرجل: إن الدنيا فيها بلاغنا وزادنا إلى الآخرة، وفيها أعمالنا التي نجزى بها في الآخرة. فقلت: من هذا يا أمير المؤمنين؟ قال: هذا سيد المسلمين أبي بن كعب. عن عبد الرحمن بن عبد القاري أنه قال: خرجت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه ليلة في رمضان إلى المسجد، فإذا الناس أوزاع متفرقون، يصلي الرجل لنفسه ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرهط. فقال عمر: إني أرى لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد لكان أمثل. ثم عزم فجمعهم على أبي بن كعب، أي كانوا يصلون النوافل بالليل. كان أبي بن كعب رضي الله عنه من كبار الصحابة الذين سمعوا من النبي صلى الله عليه وسلم عددا كبيرا من أحاديثه، ولهذا كان كثير من الصلحاء تلاميذه في درس الحديث، فكان أكثر من يحضر درسه الصحابة يسمعون منه أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان ممن يستفيد منه في علم الحديث عمر بن الخطاب، أبو أيوب الأنصاري، عباد بن الصامت، وأبو هريرة، وأبو موسى الأشعري، وأنس بن مالك، وعبد الله بن عباس، سهل بن سعد، ظلمان بن ثريدة، رضوان الله عليهم أجمعين. جاء قيس بن عبادة إلى المدينة للقاء الصحابة، فقال: لم أجد أحدا أفضل من أبي بن كعب رضي الله عنه. ذات يوم كان موعد الصلاة، وكان الناس حضورا، وكان عمر بينهم رضي الله عنهم، وكان هناك حاجة لتعليم الناس في أمر من الأمور، فقام أبي رضي الله عنه بعد انتهاء الصلاة وبلغهم أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكانوا يصغون إليه وكأن على رؤوسهم الطيور. وبرؤية هذا تأثر قيس من مكانة أبي العظيمة. وكان أبي بن كعب رضي الله عنه يجيد استنباط المسائل الفقهية من القرآن الكريم. جاءت امرأة إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقالت: إني وضعت بعد وفاة زوجي قبل انقضاء العدة، أي الأيام التي علي الانتظار فيها، وهي 4 أشهر و10 أيام، فهل يكفيني ما قضيت من العدة أم علي المزيد من الانتظار رغم وضع الحمل؟ فقال عمر رضي الله عنه: أنت لآخر الأجلين، أي عليك أن تكملي أيام عدة الأرملة رغم وضع الحمل. فخرجت من عند عمر رضي الله عنه ومرت بأبي بن كعب وأخبرته عن فتوى عمر رضي الله عنه، فقال: اذهبي إلى عمر وقولي له: إن أبي بن كعب يقول لي: قد حللت ولا حاجة للعدة الآن، فإن سألك عني فإني ها هنا، ويمكنك أن تدعيني. فذهبت إلى عمر رضي الله عنه فأخبرته ما قال أبي، فقال: ادعيه. فجاء أبي إلى عمر رضي الله عنهما فقال له عمر: من أين أخذت ما تقول؟ فقال أبي: من القرآن الكريم. وقرأ قول الله تعالى:
وأولات الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، فالحامل المتوفى عنها زوجها عدتها أيضا أن تضع حملها. وقد سمعت ذلك من النبي صلى الله عليه وسلم، فقال عمر للمرأة: اسمعي ما تسمعين، أي عليك أن تعمل بما يقول أبي. كانت دار العباس عم الرسول صلى الله عليه وسلم متصلة بالمسجد النبوي، وأراد عمر رضي الله عنه توسيع المسجد، فقال للعباس: بعني دارك أوسع بها في المسجد. فقال العباس: ما كنت لأفعل ذلك. فقال له عمر: تصدق بها. فقال: لا، حيث كان العباس حرا في أن يفعل ما يشاء بصدد داره. فقال له عمر: فوسع المسجد من عندك، فتعمل بذلك خيرا كبيرا، حيث توسع المسجد لأمة المسلمين بضم بيتك إلى المسجد. فقال العباس: كلا، لن أفعل هذا أيضا. فقال له عمر: لا بد أن تقبل أحد هذه الخيارات الثلاثة. فقال العباس: لن أقبل أي منها. فاحتكما إلى أبي بن كعب، فقال أبي لعمر: لك أن تأخذ ما يملك العباس ما دام راضيا بذلك، وإلا فلا يحق لك أخذ ماله. فقال عمر لأبي بن كعب: من أين استنتجت هذا؟ أمن القرآن أم الحديث؟ فقال أبي: من الحديث، وهو أن سليمان عليه السلام عندما بنى بيت المقدس بنى أحد جدرانه على أرض كانت ملك رجل، فسقط الجدار، فأوحى الله إلى سليمان: لا تبنه إلا بإذن صاحب الأرض. فصمت سيدنا عمر رضي الله عنه. أما العباس رضي الله عنه فكان أيضا مخلصا ووافيا على كل حال، حيث كان قد قطع عهد البيعة مع الخلافة. كانت فكرة ملك الأرض غالبة عليه في البداية، ولذلك رفض عرض عمر رضي الله عنه من قبل، ولكن فيما بعد غلب وظهر ما كان يتجلى به من صلاح وتقوى وغيرة للدين واحترام للخلافة. فقال لعمر رضي الله عنه بعد أن صمت عمر وقال: لن آخذ دارك، أما إذ فعلت هذا فإني قد تصدقت بها على المسلمين، أوسع بها عليهم في مسجدهم. ذات مرة أراد سيدنا عمر رضي الله عنه أن يمنع الناس من حج التمتع، علما أن الحج 3 أنواع. لعل بعض الشباب لا يعرفون أن حج التمتع هو أن الحجاج يدخلون مكة لابسين الإحرام ويعتمرون، ثم يحلون الإحرام، ثم يلبسونه مجددا في 8 من ذي الحجة ويحجون. والنوع الآخر من الحج هو الحج المفرد الذي يقوم به الحجيج عادة. والحج القران هو أن الحجيج يعتمرون ويحجون في إحرام واحد. فحين أراد عمر رضي الله عنه أن يمنع الناس من حج التمتع، قال له أبي بن كعب: ما معناه؟ لا يحق لك ذلك، لأن هذا لا يجوز. ثم أراد عمر رضي الله عنه ذلك مرة أخرى، فمنعه أبي هذه المرة أيضا، قائلا أن ذلك لا يجوز، فامتنع عمر رضي الله عنه عن إرادته. وبعد فترة أراد عمر رضي الله عنه أن يمنع الناس من ارتداء الحلل من مدينة الحيرة التي تقع في منطقة نجد على بعد 3 أميال من الكوفة. وكان السبب وراء إرادة عمر رضي الله عنه بالمنع من ارتدائها أنه كان يظن أن عملية تلوينها كانت مشوبة بالبول، أو من الممكن أن بول بهيمة ما كان يستخدم في عملية تلوينها. فقال أبي: أنك لست مخولا لذلك، إذا قد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مرتديا لباسا بهذا اللون، وقد لبس صلى الله عليه وسلم بنفسه حلة تلك المنطقة، وقد لبسناها نحن أيضا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يعترض عليها. فسكت عمر رضي الله عنه وقال: إن كلامك صائب. وذات مرة حدث خلاف في عهد خلافة عمر رضي الله عنه بينه وبين أبي بن كعب حول بستان، فبكى أبي وقال: هل هذا ما يحدث في عهدك؟
قال عمر رضي الله عنه: لم أقصد ذلك، يمكنك أن تحتكم في الأمر إلى أي مسلم تشاء. صحيح أن هناك خلاف بيني وبينك، ولكني لا أصدر قرارا نهائيا، بل لك أن تحتكم إلى أي مسلم، لأنني أرى أن رأيي هو الأصوب. فرشح أبي زيد بن ثابت ليحكم في الأمر، فرضي عمر رضي الله عنه وعرض الأمر على زيد. كان عمر رضي الله عنه عندئذ خليفة المسلمين، ولكنه امتثل في محكمة زيد بن ثابت كفريق في القضية، وكان ينكر ما يدعيه أبي، فقال له: لعلك ناس، فتأمل وحاول أن تتذكر. فكر أبي مليا وقال: لا أذكر شيئا. ثم بين عمر رضي الله عنه تفاصيل الحادث. سأل زيد أبيا: ما دليلك على ادعائك؟ قال: ليس عندي دليل، يمكنك أن تستحلف أمير المؤمنين على ذلك دون أن تستحلفني. فقال عمر رضي الله عنه: إذا كان الحلف علي فلا مانع عندي في ذلك، على أي حال. ثم صدر الحكم في القضية. لقد اختار عثمان بن عفان رضي الله عنه 12 شخصا من قريش والأنصار لجمع القرآن الكريم، وكان منهم أبي بن كعب وزيد بن ثابت رضي الله عنهما. كان الفرق بين لهجات القرآن أمرا شائعا في البلاد كلها في عهد عثمان رضي الله عنه، ونظرا إلى ذلك أراد عثمان رضي الله عنه أن ينهي هذا الاختلاف، وطلب القراء وسمع من كل واحد منهم القراءة بنفسه، ووجد الخلاف بين لهجات كل من أبي بن كعب وعبد الله بن عباس ومعاذ بن جبل، فقال: ما مفاده؟ أريد أن أجمع المسلمين كلهم على القرآن بلهجة واحدة. كان 12 شخصا من قريش والأنصار يتقنون قراءة القرآن، فكلفهم عثمان بهذه المهمة وأمر عليهم أبي بن كعب. فكان أبي بن كعب يقرأ كلمات القرآن الكريم ويكتبها زيد. إن نسخ القرآن الكريم المتوفر حاليا تطابق قراءة أبي بن كعب رضي الله عنه. عن عتي بن ضمرة قال: قلت لأبي بن كعب: ما شأنكم يا صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ نأتيكم من الغربة نرجو عندكم الخير أن نستفيده عندكم فتهاونون بنا. فقال أبي: أما والله لئن عشت إلى هذه الجمعة لأقولن قولا ما أبالي استحييتموني أو قتلتموني. قال: فلما كان يوم الجمعة من بين الأيام خرجت من منزلي، فإذا أهل المدينة يردنون في سككها، فقلت لبعضهم: ما شأن الناس؟ قالوا: وما أنت من أهل البلاد؟ قلت: لا. قال: فإن سيد المسلمين مات اليوم. قلت: من هو؟ قال: أبي بن كعب. فقلت في نفسي: والله ما رأيتك اليوم في الستر أشد ما ستر هذا الرجل. لقد سبق أن قال أبي: لأقولن قولا ولا أدري ماذا يمكن أن تفعل بي بعده. فيبدو أن الراوي يقصد من قوله المذكور أن الله تعالى أنقذ أبيا من قول ما كان راضيا بيانه بطيب خاطره، والله أعلم بالصواب. على أي حال، يقول الراوي: والله ما رأيتك اليوم في الستر أشد ما ستر هذا الرجل، أي أبي بن كعب. وعن أبي بن كعب أنه كان يكمل قراءة القرآن الكريم في 8 أيام.
كان أبي بن كعب يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرا، كما يتبين من رواية مفادها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب إلى جذع نخل من أعمدة مسجده صلى الله عليه وسلم، فلما جعل له منبر وبدأ صلى الله عليه وسلم يخطب جالسا عليه، صعد من العمود صوت الحنين وبدأ يبكي بكاء الصبي، وسمعه الجالسون في المسجد كلهم، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم إليه ووضع يده عليه وضمه إلى صدره، فهدأ الجذع وانقطع الصوت الصاعد منه. ثم رمم المسجد في فترة لاحقة وأجريت فيه بعض التغييرات، فأخذ أبي بن كعب ذلك الجذع واحتفظ به لسبب وحيد، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يستند إليه، وظل يحتفظ به حتى بلي وأكلته الأرضة، ومع ذلك احتفظ به أبي بن كعب حبا للنبي صلى الله عليه وسلم. تفصيل هذا الحديث مذكور في صحيح البخاري ومسند أحمد بن حنبل. كان هناك 6 قضاة في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وهم عمر، علي، عبد الله بن مسعود، زيد بن ثابت، أبو موسى الأشعري، وأبي بن كعب رضي الله عنهم. كان سمرة بن جندب رضي الله عنه يحتل مكانة مرموقة بين الصحابة رضوان الله عليهم، وكان يسكت قليلا بين رفعه تكبيرا لإقامة الصلاة وبين قراءة السور، أي كان يسكت لبرهة بعد قوله الله أكبر لإقامة الصلاة، وإلى أن يبدأ بقراءة سورة الفاتحة، فاعترض عليه الناس، فكتب إلى أبي بن كعب يسأله رأيه في الأمر، فكتب إليه أبي بن كعب بإيجاز، وقال إن عملك يطابق الشريعة تماما، ولا ضير في سكوتك، وأن المعترضين مخطئون. خرج سويد بن غفلة بن صوحان وسلمان بن ربيعة في غزوة، فوجد سويد صوتا في العذيب، وهو واد ومورد بني تميم بين القادسية والمغيسة، على بعد 4 أميال من القادسية. حمل سويد الصوت فعاب عليه الناس، وطلبوا منه أن يرميه لعله يكون لمسلم، فقال لن أرميه، لأنه من الأفضل أن أستخدمه بدلا من أن يأكله الذئب. وبعد ذلك بأيام خرج سويد بنية الحج مرورا بالمدينة، فذهب إلى أبي بن كعب وحدث له حادث الصوت، فقال أبي أنا أيضا واجهت حادثا مماثلا حين وجدت 100 دينار في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، سواء أكان صوتا أم 100 دينار، فلكليهما قيمة معينة وبمنزلة أمانة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم عرفها حولا، فعرفتها حولا، ثم أتيته فقال عرفها حولا، وقال صلى الله عليه وسلم بعد مرور حولين احتفظ بعدد النقود وعلاماتها، وانتظر حولا آخر، وإذا طلبك أحد إياها بذكر علاماتها فأعطه إياها، وإلا فهي لك، أي إذا وجد أحد شيئا فليعلن عنه إلى 2 عام، وإذا جاء أحد بعد ذلك يطالبه بذكر علاماته فليعطه. ذات مرة أعلن شخص في المسجد عن شيء كان قد فقده، وكان يرفع صوته بالإعلان، فرآه أبي بن كعب وسخط عليه، فقال المعلن لم أقل شيئا فاحشا في المسجد، فقال هذا صحيح، ولكن إعلانك في المسجد بشيء دنيوي يخالف آداب المسجد. هناك روايتان عن وفاة أبي بن كعب رضي الله عنه، تقول إحداهما أنه توفي في عهد عمر رضي الله عنه في عام 22 من الهجرة، وتقول الأخرى أنه توفي في عهد عثمان رضي الله عنه في عام 30 من الهجرة، وهو القول الأرجح، لأن عثمان رضي الله عنه كلفه بجمع القرآن الكريم. كان من أولاد أبي طفيل ومحمد، وزوجته أم طفيل من قبيلة دوس، قيل أن اسم ابنته أم عمرو. وهنا انتهت وقائع أبي بن كعب.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.